دابا فين مزيان. ساكنة بنتي؟ انا كنسكن في اسبانيا. فين في اسبانيا؟ في مالاغا، في اندلسيا. انت زايدة تما؟ لا، ولكن جيت ملي كانت عندي 17 سنه. وانت منين في المغرب؟ أندلسيا. شكرا، مرحب، شكرا، حفظك الله ورعاك. طلعتي مع هاد الحوته، الله ناري يجزيك. كنت موفقة وجي واقي ضفة. لا، وجهك وجه الخير. اوكي، شكرا. طلعتي على قبل خالد؟ Si. انت عندك الوراق؟ عندي الجنسيه. عندك جنسيه، واخا. و كاش كديري في الحياه؟ خدامه؟ اش كديري؟ ماما ديالي خلت لي واحد ال tienda، انا اللي كنبيع فيها. اش دخلت لك؟ واحد، بحال نقول لك، واحد الحانوت كنبيعوا ديك المسائل ديال المغرب، الحوايج ديال المغرب. اه، عندكم بازار؟ بازار. بازار، مزيان. وكديروا فيه كل شيء، اتاي، برارد؟ لا، الحوايج. الحوايج، واخا، الحوايج. وشحال في عمرك؟ 26. وانت فايته تزوجتي؟ لا، عمري. يلا هضر معاه، قول لها الو. انت كتشوف كتقرنص فيا زعما، هضر معاه. السلام اختي، مزيان؟ كلشي بخير؟ سلام اخي، الحمد لله. كيف كلشي تكون الامور فينا؟ مزيانه، الحمد لله. انت الحمد مزيانه لله. اختي؟ ربي يخليك. الله ربي يحفظك. يخليك. المهم اختي، انت ناوية شي حاجة اللي معقولة ولا المهم؟ اخي ديالي، عليها شي طلعت وبينت وجهي شحال د الناس. هذاك الشيء اللي نطلع هنا وبين وجهه راه انا نقول لك المهم. واحد القضيه، انا منين شفتها، انا باش نعطيك، انا عندي تجربه. انا شوف، شوف، انا طايب في هادشي ديال اللايفات وهادشي، طايب فيهم وكنعرف، وليت كنعرف بنادم كيطلع كنعرفو، كان غير كنعرفو. دابا انا هاد السيدة بانت لي معقوله، انا نعطيك بالضبط بال garantie. شكرا. الله يحفظك السيدي. غير هي اخي ديالي، انا ساكنة مع الوالدين ديالي، المهم مع ماما، ماشي مع بابا، بابا الله يرحمه، وساكنه ماما وخي الكبير، ولكن باغية نبقى هنايا حيت الخدمة ديالي هنايا في مالاغا. فهمتي شنو بغيت نقول لك؟ واه اختي، فهمتك اختي. حنا الا تفاهمنا ما يهمش يعني فين تسكني ولا فين نسكن انا ولا يعني ما يهمش، فهمتي؟ Si سمعتي، نعرف القضية شوية صعيبة ديال الكرا. ماما شاريه دار فيها جوج ديال، كنقول لك، جوج ديال الطبقات عايشين فيها، وتا ولا تزوجت تقول لي ماما ممكن تبقى عايشه معنا، ما عندها حتى مشكل، حيت بغيت نبقى قريبه لينا. اه، يعني ما يعني انتم ما عندكمش مشكل، يعني الراجل يسكن معك في الدار كذا، الدار ديالكم، المهم يكون غير حيت ماما بوحديتها، انا بغيت نبقى معاها. فهمتك اختي، فهمت. ما عنديش مشكل انا في هذه القضية اختي، حيت كلشي بالمكاتب. يعني الا كانت يعني بغيتي تبقى حدا الوالدة ديالك وكذا، الله يحسن العوان، بنادم عنده الوالدة ديالو كذا ما يقدرش يسمح فيها كذا، يعني مزيان، فهمت اختي. ولكن المهم هذا هو الاختيار ديالنا، مزيان يعني ما كاينش. والوراق ماشي مشكل، الانسان ملي كيتزوج كيقدر يدفع. الا كانت شي حاجة انا نقدر نعاونك فيها، راه هادوك حاجة عاديه، الوراق والفاتوره. الله يحفظك اختي، شكرا بزاف. المهم انت اختي ما يعني كتمشي بشعرك هكا عادي، ما عندكش حجاب ولا ما كديرش؟ انا ما كنلبسش الحجاب، انا كنمشي. الحمد لله، وصافي الصدق، هي هادشي اللي كاين. ما عندكش شي شروط اختي؟ انت عندك شي شروط ولا؟ الانسان يكون قادر يخدم على راسو، ما يكونش ديك الانسان معكاز، يكون عارف بلي انه غادي يبدا واحد العلاقة مع واحد الانسانة الا وهو خصو يزيد للقدام وخصو يكون موقد على راسو وعلى داك البنت اللي تكون معاه. ولكن حتى انا ما بغيتش نجلس من الخدمه، حيت انا عارفه بلي ان الامور شوية صعيبه، الانسان خصو يتعاون مع بعضياتو. لا اختي، بنادم خصو دائما يحس بالمسؤوليه، سواء مزوج سواء ما مزوج، خصو يحس بالمسؤولية مهما بنادم جا لهاد الغربة اصلا. يعني à part تزوج، يعني تسكن راسك وتخلص كراك وكذا وكذا، بزاف ديال الحوايج، يعني راه كتكون اصلا دوز stage، وملي كتزوج راه كتزيد تعمق اكثر. داكشي اللي كاين، الانسان معاونة ضروريه. المهم هو خص بنادم يحس بالمسؤوليه، وثاني حاجة ما يهمش المراة والراجل يخدموا بجوج، غير خص تكون بيناتهم الثقه، فهمتي؟ لا الراجل طايق في المراة والمراة طايقة فيه، ويخدموا، ما كان حتى problème، فهمتي؟ داكشي اللي كاين. هادشي اللي كاين اختي. المهم. سير على ما يكتب. OK، انا حشمت دابا. وانت عندك شي شروط، عندك شي شروط تقوليهم لي؟ شنو؟ انت عندك شي شروط غتشرطهم عليه ولا عندك شي؟ لا، انا قلت لك في الاول، غير انا ما نقدرش نبدل فين انا، حيت انا اللي شافره الحانوت، البازار ديال ماما، يعني انا اللي كنخدم فيه وخصني نبقى فين كاينه انا دابا ساكنه. انت فين كاين انت؟ انا كاين في مدريد السي الفقي دابا. مدريد، مالاغا بعاد؟ شويه. شويه. واحد، المهم مدينة دابا واحدة. المهم يكون داز الفيليل. هذاك الشيء اللي كان السي الفقي. الفيليل داز. بالنسبة لي انا si. صافي داز. هي قالت لك si، هي قالت لك si يا سيدي. عفريت، عندك الزهرة العفريته، عندك الزهرة العفريت. الله يحفظك السي الفقي. الله يلا، ما شاء الله ما شاء الله، وكيحشم حتى هو وكيحضر الرويسه وكاك هكاك هكاك، تبارك الله تبارك الله، يحفظك. امين السي الفقي. الله يسر لكم الامور. امين. انا مولف شوف، انا مولف دائما الناس، والله الا عجبتوهم، او انا من واحد الناس انا بعدا عجبتوني وبزاف، انت عجبتوني بعدا يعني فيكم الحياة، فيكم الحشمه، فيكم الوقار، يعني الحوايج اللي خصهم يكونوا ما بين ما بين الازواج، والحمد لله هذه شفتها فيكم وانا عجبتني صراحه. وانا غندير واحد التصويت مولف كنديرو، اللي طلع couple اللي طلعوا اللي عجبهم هاد ال couple وبغاهم ان شاء الله يكونوا مزوجين يصوت في ديك الابتسامة اللي دايرها. هذيك شوف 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 شحال من واحد دار لكم ها، وشحال من واحد دار لكم. Vale. يلا نشوف. انتم تبارك الله، اوي هاي هاي كلشي ديرها. انا قلت لكم راه الناس حبوكم وعشقوكم ونطلبوا الله تعالى ييسر لكم الامور وغادي نقراو هاد سورة الفاتحة باش سيدي ربي يبارك فيكم. امين يا رب. ان شاء الله. وهزوا معايا يديكم باش سيدي ربي ييسر لكم الامور ويوفقكم. اجي بعدا، انت والديك فين كاينين؟ في المغرب السي الفقي. وانت والديك؟ معايا ماما، حنا بابا الله يرحمه. بابا الله يرحمه وماما كاينه، الله يخليها لك والله يمتعك برضاها والله يمتعها برضاك والله يخليها لك بركة. اسيدي بسم الله، نقراو سورة الفاتحة نتبركوا بها ونطلبوا الله تعالى يجمع هاد الناس في الحلال ويبعد عليهم كل حرام يا رب العالمين. اسيدي هزوا معايا يديكم.